السلام عليكم، كيفكم شباب؟ ان شاء الله بخير. معكم مريم Game Over. طبعا اليوم هيك فيديو بسيط، عم قلكم اكتبوا لي اسئله مشان نجاوب عليهم، وفيديو تاني بسوي فيديو كامل عنهم. طبعا يمكن وقتها اكتبوا لي اي بدكم انه انا اطلع مثلا مثل ردة فعل على الاسئله، يعني طلع وجهي وكذا، يعني بكون ثبت الموبايل عم صور حالي، ولا مثلا بكون عم العب مثلا game هيك لعبة، عم العب لعبة انا عم قول الاسئلة، فاختاروا وحدة منهم. بس انا بفضل الخيار الاول، انا بفضل الخيار الاول، بس مثل ما بدكم، انا بتفرق معي يعني. بس okay، اكتبوا لي اسئلة، كل الاسئلة عندكم اياها، طبعا اسئلة متكررة ما راح ارجع اقولها. فكان معكم ريان، ويلا بس bye.